هلا والله بمتابعيني. اليوم راح اسوي معاكم تشيكن المكاني. راح نحتاج الى صدور دياي مقطعة، انتوا على حسب كميتكم. انا خذيت 4 صدور صغار دياي التنمية. وراح نحتاج الى علبة زبادي كاملة، راح نضيفها الى الدياي. وراح نحتاج إلى ثوم وفلفل علوب أخضر وزنجبيل مدقوق، تقريبا ملعقة كبيرة، ملعقة طعام. وراح نحتاج للبهارات كركم ملعقة متوسطة، فلفل أحمر، فلفل أسود، سنوت، وبهار الكاري، وكزبرة مطحونة، والجرام مسالة. وراح نحتاج إلى كاجو اللي هو المكسرات، بس راح نطحنه تقريبا مقدار نص كوب. وراح نحتاج إلى كريمة الطبخ اللي هي الكوكينج كريم، تقريبا مقدار نص كوب. وراح نحتاج إلى الكوكونات ميلك تقريبا بعد مقدار نص كوب، أي كوكونات ميلك أنتوا تفضلونه. وراح نحتاج إلى ملعقتين من صلصة الطماطم. وآخر شيء راح أحتاج إلى 2 من طماطم المهروسة. ونصيحة يا بنات، إذا تبون الطماطم تنهرس عندكم باليد، اخذوها وحطوها قبلها بيوم في الفريزر، راح تكون جدا لينة ومهروسة، بس مجرد منكم تعصرونها عقب ما تطلعونها من الفريزر، وراح تنشال قشرها بكل سهولة بيدكم. راح نخلط جميع المكونات مع بعضها، وراح نخليها تتخمر تقريبا لمدة ساعة. وإذا قدرتوا إنكم تسوون هالخليط وتخلونه من في الليل حق ثاني يوم طبخ، يكون وايد خذ الطعم مع بعضه. راح نغطي خليطنا عقب ما خلطناه بنايلون، وراح نتركه يتخمر لمدة ساعة إلى ساعتين. على النار راح أحط سمن، ملعقة من السمن، وراح أحط بصل مفروم، راح أحمص البصل لغاية ما يصفر لونه. الحين بعد ما شقر شوية عندنا البصل، راح أضيف الخليط اللي سويناه. وراح أضيف له مكعب من الماجي. نخليه على نار هادية
نضيف له بس كوب من الماء. نمزج المكونات مع بعضها. ونغطيه ونخليه يستوي على نار هادية. والحين بعد ما أخذ نص المدة نشيك ملحة الخليط، إذا كان يحتاج له ملح ضيفوا له، وإذا كان يحتاج له ماجي بعد ضيفوا له على حسب رغبتكم، بس أنا أفضل لكم إنكم في البداية تحطون مكعب الماجي، وبعدها يعني عادي إذا تقدرون تختارون بين الملح أو الماجي. راح أضيف له مكعب بعد واحد ماجي، وراح أضيف له ورق الغار، وخليه يستوي على نار هادية. في آخر شيء نضيف له البقدونس، وراق من البقدونس والكزبرة. والحين بعد ما استوى عندنا الدياي خلطتنا، راح نضيف البقدونس مع الكزبرة الورق. مجرد ما ياخذ بس النكهة يعني ب3 دقائق راح نسكر عليه، النار. وهذه وجبتنا برزت لليوم، قدمتها مع شباتي، علينا وعليكم بألف عافية.